دابا راه تلفتيها طيح. يلا نخرجوا ريتاجين. خليو هذاك خليو. واش كنتي كديري؟ تحرق من الداخل وانت كضحكي. ما بقاش تقلي لي السم. سمعتي نقول لك بنتي جلسي جلسي وتأدبي. كلشي تيقول لي بنتي قبيحة كاع تأدبي وكوني مربيه. صافي؟ امنا تتخدم علينا كتكرفس علينا خصنا نراعيو لها. امنا كلشي تيقهرها كلشي تيفقصها. حنا ولادها اللي عندنا اللي كتضحي على قبلنا، حنا وليداتها اللي كتضحي على قبلنا نعاونوها نوقفوا معاها. اللي قاري يصايب ليها واحد يديرها. كاينين الناس ما خسروا على ولادهم درهم درهم. كنعرف الناس ما كيصرفوش على ولادهم درهم، ولادهم تيبكوا من جهتهم. انا كنحط عليكم الملايين وعجبكم الحال. الصراحة الفشوش ما مزيانش. انا تنحط عليكم الملايين وكضروني كلشي تيضرني. انا ولدي انا قلبي على طربوش ديال خوك الصغير. هزي طربوش بنتي. وجهك داير. وحشيكم خيبوا عينا درونجيتيني عصبتيني. شكون يشدك؟ عندهم مربيه ما عندهم خفر هنايا. الناس ناشطين. انا البنات انا ما بقيتش كنبغي نعاود مشاكلي حيت عندي الاعداء عصابة تابعاني، المحبين ما كاينينش. ما تنبغيش انا وقع لي مشكل كنخلص الفلوس وما مرتاحاش. دابا عطاوني chambre ما فيهش التليفون، بغيت اللي يجيب لي الماء، بغيت اللي يسرى يخدم عليا وانا نخلص. انا ما كاينش اللي غيجيب. ولدي قبيح نسى ليا جوج تليفونات. شتي انت شوف ولدي شوف شوف راجلي تبع عليا كنخسر فلوس جوج تليفونات. مش عارفه انك انت ما بقيتيش ولد، انت ولد هذيك الشارفه. انا غا ولدت وصافي، انا غا تشركت. الغلط الكبير اللي درت هو انني خرجت من داري، هذا هو الغلط. اللهم الراجل ولا ولادك. الصراحة الولاد ما تيدوموش. اللي كتقول لك تهلاي في ولادك الله يعطيك شي كسيبه. انا شوفي الولاد اش درت عليهم ما كينفعوني بوالو ولا بالحرام. ملي كتقول لك ولادك يوقفوا معاك الله يعطي لامك شي كسيده في هاد النهار. كاين لا ولادك لا راجلك لا كاين جيبك وصحتك. الواعره هي اللي كتهرب وتسمح في الخرا كامل كامل. عندي ال passeport عندي رزقي ما عرفتش كندير هنا، كنتقلى ونتشوى غير بوحدي ما عرفتش. واو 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 عرفتي وجهي كحل. اري طربوش ديال خوك واري لي الرضاعة. ربي تعطيني الصبر انا كنترجاك يا ربي عطيني الصبر يا ربي. خسرت الملايين وما كنضحكش مع الصبر. اري لي اري طربوش سير الله يعطيك شي كسيده في النار. انا سخط عليك في الدنيا قبل الاخرة. زيدي يا بنتي دري فيه الجوع. هزي الطارو ديالو يلاه خرج عليا خرج الشيطان خرج. قال لي والله حتى قال لي قال لي قال لي حدي راسك. قال لي تيقتوش دابا تيقتو. فين هي ديك la carte؟ الراجل اختي قال لي حدي راسك وبصح خصني حدي راسي من كلشي ما لقيتهاش. غير شي وحدين شافونا وبداو تيضحكونا. اصلا انا عندي مشاكل وم dérangée. انا غنطلع للوطيل، غنطلع لل chambre. اصلا هما كانوا في الفوق، كنت الفوق، انا شفتهم يضحكوا هكا، قلت لهم هادي يهضروا، هما هادي راه يهضروا. بنادم الله يحسن العوان، راه كاين اللي عنده هما هادي مشاكل. يهضروا على شي حاجة يضحكوا، هم يضحكوش عليكم، يضحكوا على انا. هلا. هم؟ سكراني. هلا سكراني. لا، انت اللي درتي لي الضحك. انت هاتي ثلاثة ديال البنات، ها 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 ها، تيضحكوا علينا، ما عرفتش علاش. لا. واش هما خارين في هادي. حوايجنا ولا ما فهمتش. لا. انا غنقول يلا يلا نطلعوا ال chambre. لا. يلا، اللي فيا كافيني، بركة فراسك. انا راه فيا ما نضحك مع بنادم حيت مشهوره، ولكن وصل لي انا باغا نبكي وباغا نغوت. وحق الله، حسبي الله ونعم الوكيل. يا ربي يا ربي، حطيت 2 المليون وما ضحكتش. يا ربي تاخد فيهم الحق يا ربي. اصعب حاجة لقيت راجلي طامع فيا وخرجت وسافرت ومشيت لمدينة بعيدة باش نرتاح انا وياكم. في الاخر لقى عدويا هو اللي معايا، هو اللي كنضحي على قبله. في الاخر لقى عدويا هو ولدي. كرة خليتيه في الدار، والله الدار تصلح لي. خاصني نبكي باش نتفش، حيت قلبي طايب، قلبي عامر. حط قسما بالله لا خسرت 2 المليون، 2 المليون، قسما بالله. الله يرزيني في صحتي، الله يرزيني في صحتي الا كذبت عليكم. 2 المليون خسرت، 2 المليون خسرت، 2 المليون في هاد الصافيره، 2 المليون. ما حساش بالراحة نهائيا. كنشوف بنادم تبغي نتقيا عليه، يا لطيف، ما حساش.